يوم اني من وقعت سيارة انهزمت. يمه شلون ولك؟ خليت السيارة تنام على صدر الزلمة وشردت؟ شلون ولك يا مصخم؟ خايب خاف الزلمة مات. لك يوم مو هو قال لي. هو قال لك نزل السيارة علي؟ يما هو قال لي نزل الجك ونزلته وانهبت. ولك شلون قال لك نزل السيارة علي؟ قابل تسودن؟ اي غير هو انا ايش بدريني؟ وهسه صار بالزلمة. ها؟ اخذوه بالاسعاف. وانت شردت. لا شو اسوي؟ ما تقول لي انا شو اسوي؟ رب سترك شلون بيه؟ يوميا تجينا مصيبة من عزل عزاك، ولك هسه اذا سمع ابوك شو يصير بيه؟ شلون بينا يمه شلون؟ محمود انت ما سمعت الناس ايش قالوا؟ انا سمعت واحد قال صاحب البيترشي مات. مات؟ يبو على عمري يبو الزلمة مات. كافي تخافوا مني كافي. يوم يمكن جوي انا راح اصعد للسطح. اسوي هالحظ وجونا الشرطة. خل اشوف انا. شو تريد انت خمطت قلوبنا؟ شو تريد؟ خالة الطيارة مالتي وقعت فوق السطح مالتكم، بس خلنا اجيب انا واجي. تجيبها وتجي؟ يلا ولي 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 يا طيارة، احنا بيا حلو يدور طيارة. عمه هاك تحكي ويا حمد، انا دا ارجف، الله يخليك هاك احكي. الو هاي يمه، هاي يمه، اي يمه، ها اي انا خابرتك، انا خابرتك حتى احكي لك على هذا اخوك حمود. اي سوى يوم. هسه احكي لك عليه سوى، اذا اريد اي هسه احكي لك. يمه الله يخليك على كيفك، يخليني افتهم. ايش بيه حمود؟ شلون؟ قالب السيارة على الفيتر ومارده؟ يعني ماكو من ورا حمود غير بس المشاكل. شنو هو؟ يعني احتمال الفيتر مات؟ لا يمه هيك، بس انا جاي اقول لك ترى احنا خايفين، اي خايفين من هذا الوليد صاحب الفيتر، شي اكو غيره، خاف مات وهلا يهدون علينا. اي قابل هي حرب البسوس. استغفر الله يا يمه، يعني هذا حمود الدماغسيز وين ما يشتغل يسوي لنا مصيبة. ها؟ خل اشوف دربي. اي احتمال اجي. مع السلامة. الله وياك. ها ايش بيك اليوم يا الموبايل؟ حمود مسوي لنا مصيبة. هاي مو جديدة عليه، هالمرة شو مسوي؟ الفيتر نايم جوا السيارة وهذا حمود منزل الجك بالغلط عليه، واحتمال مات الفيتر. ها شلوني؟ اكمل بالله اكمل. اسمع هاي لعب بالك تآمن للوقت بملوك قبلك غدر، والطير كل ما عليه لازم يرد للشجر، ولو تكبر على الشجر كان ما له غير النقر. الو هاي يوم شلون؟ يوم صوتك زي يتقطع شوي، تحركي. شبيه حمود؟ ها؟ وقع السيارة؟ دي خلفتهم وين وقعها؟ على الفيتر؟ ها ومات؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. وصال أنا لازم أروح لأن أخوي مسوي حادث. يلا مع السلامة. الله وياك. سعاد، يا هلا، اهلا وسهلا. اهلا حبيبتي. اشو وصال ماكو؟ وصال عندها محاضرات، بس قلت شوي اجي احكي وياك. اي اهلا وسهلا، تفضلي تفضلي حبيبتي. هلا بيك حبيبتي، شو تشربين؟ شاي بارد؟ لا خالة كل شو ما اريد، عندي حكاية وياك اقول لك اياها واروح. اي يمه احكي واني اسمعك. خالة وصال زميلتي واني كلش احبها، يعني بس مع الاسف ما جات تسمع النصيحة. اي فهميني بنتي، صار شيء جديد؟ خالة تذكرين مرة اجيتك وقلت لك على هذا الولد الفقر والعايش بالدين وكل الطلاب يطلبوه؟ هو هذا خالة بنتك بعدها على علاقة بيه، وتقول أنا أحبه وأريد أتزوجه، ما يهمني الفقر، وما قاعد تسمع كلامي. يعني الولد ما له لا مستقبل ولا شيء، وبنتش مصرة عليه. بس فدوة أروح لك خالة، ما أريد أحد يعرف بجيتي إلك. أنا كل يعني مصلحتي إنه أريد أنقذ وصال من هذا الوحل. أنت متأكدة يما سعاد؟ لعد شلون؟ خالة أنا إجيت لأن أريد أنقذها الوصال وأحبها. المهم خالة أني أترخص. هلا. الو. ها حبيبي طارق، شلون؟ وبعدين شلون تريدني ما ادير بال طارق واني ما اعرف شكو ماكو من ورا مخابرة والدتك؟ ايه صار، بس الله يخليك دير بالك على نفسك وطمني عليك، اقلها حتى ما ظل قلقه. يلا مع السلامة. ها وصال، دع القلق وابتسم للحياة، هذا هو الشعار الحلو. يا معودة فكيها، ما صار شيء، وداعتك ما تضيق الا تفرج، تخليها مثل النفاخة، تنترسهم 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 وبعدين تطق. اقول ايش تردين عليك؟ تعال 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 تعال، اشبع منها نشوف، اشبع منها نشوف، راح نودعها. الله، راح نصرفها. ولو قلبي ما ينطيني نصرفها. ليش يابا؟ لك هاي ثمرة تعبنا وجهدنا، لك هاي الدولار بس انت شوي خلي الزمها فدوى لعمرك. هاك اشبع شوف. على كيفك على كيفك على كيفك. الورقة 100 دولار. الوداع ايها الورقة، الوداع. لكن لك عين يا حرامي، حرامي اسمع، حرامي لك عين، حرامي اسمع. هاي السيارة المن اخي، هاي السيارة المن؟ عيني مو سيارتي. لعد مالت من؟ ما تعرف الوقوف ممنوع هنا؟ اخويا نزلوا منها اثنين وباعوا على المحل وراحوا بهذا الاتجاه. لو اكو سيارة يشتبه بها واقفة بمكان ممنوع حول. تعال تعال تعال، جيبها جيبها جيبها. حرامي عمي، هذا بق من عندي 100 دولار. لك ما تستحي، مو حرام عليك؟ اشو تجيبها؟ اشو تجيبها؟ هاك اخوي. رحم الله والديك. يا رمضان 100 دولار. هاي ما تعبنا، هاي فلوس حلال. لك ليش؟ حل حل ليش؟ حل حل حل. ممكن عندي شغله وياه؟ ايش عندك؟ اريد ابوسه. يلا. انا كلش احبك لين ركضتني صار لي هواي مراكض. حبيبي حبيبي. كافي كافي. امشي يلا امشي امشي امشي. اجيبه، رجلي بعد ما تتحمل يوم. يما لا تخاف، واخديلك هسه خابر على خوافك، لازم يجون يوقفون وياكم بهاي الشدة. شلون؟ حتخابري على ولد هويدر على اساس تخابر على ولد عنتر بن شداد. يو دهر فرق عفية هويدر ما يخلص من لسانك حتى بالشدايد. يلا امشي امشي، خفوت هالشوفه وبلد. ايش بيك؟ اقول لك ها هسه لازم نصرفها ونخلص من عندها. ها؟ اي صحيح، نصرفها على مود ما تنباق مرة الثانية. وش نسوي؟ شو نسوي؟ ورا ما نصرفها نخلي قسم يمك وقسم يمي. ليش عيني مو كلها يمي؟ ها؟ اي صحيح، على مود اذا ننباق ما تنباق كل الفلوس. صحيح، عافية رمضان. شلوني؟ شلوني؟ اعطيني بوسه. بوسني بوسني، يلا يلا خلينا ندور محل، امشي. هاي صايرة خير. الله يساعدك عمي. السلام عليكم. اهلا وسهلا، تفضلوا. قل لي يا عمي بيش اليوم؟ تشتري تبيع؟ لا اصرف ورق. 120,000. يعني يصير شوية تبحبح لنا اياها، يعني تشملنا، ترى كلش حدايق. اخويا هو هذا سعر السوق. يلا عمي صرفها. اخويا هذه مزوره الورق. شنو؟ مزور. قول غيرها معود. اخويا هذه الورقة مالتك مزوره، والافضل ان تضمها لان اذا لزموك راح يحجزوك. امشي لك امشي امشي. يعني معقولة هذا بقاط ورباط نصب علينا؟ معقولة؟ شلون؟ وضحك علينا عيد؟ مو معقولة. هسه لو ماكلين شوية من الحلويات. لا تبكي يا حبيب العمر، لا تبكي. عندك 10 بين ما اصرف؟ هيا بنا. هاي الدنيا يراد لها ركضه. شوف اني اشتغل من الصبح لليل، هم سايق تاكسي وهم جابي مال قطار. إيه يعني تيتي. رحم الله والديك، هاي تيتي مو كل واحد يعرفها. الو. ها طارق. ايه خب ماكو شيء. ها زين مو اني عندي راكب هسه اوصله قريب بيت عمك، قلت انزل شوية اسلم عليه. زين انتظرك، انت راح تجي؟ يلا مع السلامة. شوف رمضان، انت مو كل شيء يصير ذباب براسي، زين؟ انت اللي شلت الرجال وانت طلعت فلوس. اريد ابرد قلبي، راح اموت لك، راح اموت. هو احنا شو نسوي؟ الرزق يجي يمحقنا ويطير. عافية دنيا كلها تمشي بالعكس، كلها بالعكس. اقول لك امشي خلينا نروح نشوف السيارة، عفناها مفتحة، وين صارت هاي؟ امشي. ليش تباعون علي هالشكل؟ ليش تباعون علي هالشكل؟ شنو اني اللي عداوة الفيترشي؟ هو الفيترشي قال لي نزلتك، انا هم نزلتك، انهبت السيارة وانهزمت. ولك شلون تنهزم؟ هسه يقولون يريد يتخلص من الفيتر وانهزم. شلون اتخلص منه؟ اصلا هو الفيترشي واحد طيب. زين هسه فهمنا شلون راح نعرف حالة هذا صاحب الفيترشي؟ عدل ميت؟ انا قبل ما انهزم سمعت واحد صح الفيتر مات، الفيتر مات، وانا كان انهزم. يما عزل عزاني، يما رحنا، يما فدوى غديلكم لا تطلعون، يما قعدوا هنا بالبيت، يما وابوكم سواد وجهي، يما شلون راح يتحمل هاي المصيبة يما؟ لك رمضان السيارة وين؟ احنا مو عفنا هنا. اي عفنا هنا. يا ما هي سيارتنا. لعد وين السيارة؟ وين السيارة؟ ما لي علاقة، أنت المسؤول عن السيارة، أنا السكن، سيارة خالي، هاي برقبتك. هسه شلون نبقى واقفين؟ لا ظل قاعدين. نمشي هسه الرجال ابو سيارة بنمشي. الله يساعدك عمي. هلا عمي. عمي احنا جينا نصرف يمك الفلوس. مو انتم اللي ذبيتوا السيارة وانهزمتوا؟ لا عمي لا يعني هزمنا احنا عمي، ناس على باب الله، قاعد نصرف يمك الفلوس وجا واحد ابن حرام باق الورقة وراح، واحنا ركضنا براه. عمي سيارتكم انحجزت يم الشرطة وهذا الحكي يحكوه لهم. لا صوت رمضان. امشي عد خل لحق، خل لحق. مرحبا ماما. وصال؟ نعم ماما. ليش تغشيني؟ اغشك؟ بيش غشيتك؟ ليش ماشية بدرب يخوف وما تعرفين لي وين نهايته؟ سألي، قولي، دلوني، علموني. ماشية ورا واحد ما تعرفين لي وين راح يوصلك؟ بومه. ماما هذا الحكي من جايبته؟ عرفت ماكو شيء يبقى مضمون. اسمعي، اذا ما تقطعين علاقتك ويا هذا اللي خلته ببالك امنعك من روحه للكليه. ماما من اللي خلته ببالي؟ بعدين احنا طلاب واخوان وزملاء وبمرحله وحده، وعلاقتي ويا الكل متساوية، وهذا الكلام ما له اي صحة. ديري بالك وصال، لا تتصورين اني ما متابعتك، ترى اني وراك واعرف كل شيء عنك. ماما يجوز ان نقلك الخبر واحد لو وحده عنده فد خلاف وياي او عندها فد خلاف وياي وحبت تخرب بيني وبينك. اطمئني ماما، اني محافظة على نفسي، لا تخافين علي. فهموني ايش بيكم؟ صاير شيء؟ لا بابا ماكو شيء. فهمني. لا يابا هاي ايش بيك؟ ماكو شيء. شلون ماكو شيء؟ انتم ما قعدتوا حتى ببيت عمكم. يعني هو الحقيقة بابا يعني شغله هيجي بسيطة. شنو هي؟ قول. بابا مو حمود. ايش بيه حمود؟ انتم مبين عليكم زواج وكمش. ما اسمح لك، شنو الحكي هذا؟ ارجوك اخي احترم. انتم خلي بديتوا بها احترام، شو احترم؟ اي اكو واحد ياخذ فلوس مزوره غير يشيكها، ما الصيرفه موجودة بالشارع، اشيكها، اوقف السيارة، اصرفها، او صاحبها موجود. مو انا شفت الورقة وفحصتها. بياسم ما فحصتها، وشلون دكتور عادته؟ خويا هسه ودينا للمركز، خلينا نشوف سيارتنا. وشوف كل شو الشرطة يوم، انا ما اريد الشرطة، يبا سوي لي شعره يوم، يبا ولا شجر يا غايب اسم الله. يما اروح للسطح هناك حتى اذب نفسي وانتحر. غايب يما على كيفك، ولك انت اللي تروحك يا ولك ايش بيك خايب؟ خلنا نفتهم يا وجي ما في وقت نروح نشوف وياها هذا اللي قاعد يدق. تفضلي عيني. والله مو عيب عليكم حاطين هذا الزغير بعقلكم، ما تنطونا طيارته؟ وهاي يا طيارة عيني اللي احنا ماخذيها من ابنك. قابل طيارة ميراج، طيارة مال ورق، ويمكن هذا بنكم حمود هو ماخذ طيارته. حمود مريض ونايم ذاك بالفراش، هاي يا طيارة اللي ياخذها حمود من ابنك، وينه وين الطيارات؟ لا تخليه يصعد للسطح ويشوف طيارته، ترى ما اتحرك منها اذا ما تنطونا الطيارة. هسه انا قدامك، ما صعد الكروه اذا ما اقرا الوجوه زين، اعرف الحافي من المليان. واحنا هسه شلون شفتنا حضرة السايق؟ انتم على نياتكم مساكين، والمسكين بيعيش بهالدنيا اليوم، والدنيا راد لها نياب حادة وفراسه، ولا تروحون بالرجلين. سايقنا بلا زحمة في السؤال. ايه تدلل جواب. هاي سيارتك المحروسة العزيزة ايش قد تطلع باليوم؟ مو سوى، حسب الرزق. اني ما صعد الكروه اذا ما استنقاها مستنقاه، وادور وين الجيبه مليان. يعني تقدر تقول من الصبح للمغرب اصفي لي 70 80. زين والله احنا سيارتنا 11 راكب، ويوميا بالقوة نصعد لنا نفر واحد ويطلع شنو؟ نصابه 56 اصلي ابو التريشه. حسبالي يتعلم صنعه وهاي تاليها. هاي شلون مصيبة؟ يابا لازم نعرف مصير الفيتر. الو، ها يوم. اي وصلنا. منو؟ ابويا وياي؟ اي. اعطيني امك خل احكي وياها. من عمت عين زهره وابوها. اي يا بعد بيتي، والله انا خايفة على الولد من هاي المصيبة، ما ادري منين اجتنا. شني؟ منين خايفة؟ غير من اهل هذا الفيترشي. اي يا ابو حمد، انا خايفة اظنه مات الزلمة. اي والله دبرني، ما ادري شو اسوي والله، بس انا عود اقول ما ادري امتلوها، اخابر اهلي، اخابر اخوتي ولد هويدر. اهو هم رجعنا على هويدر. يمه لا تجيبين طار هويدر قدامي، ترى ما اتحمل. اسكت ولك، اسكت يا مدهور، قاعد احكي ويا ابوك، احترم. الو، اي عدالي رحت. هذا الدور ابو الدقايق، هذا سوى العملة وما يخليني يحكي وياك. شلون؟ اي قل لي لا تجيبين طار ولد هويدر. شكرا عمي. رحم الله والديك. شنو شكرا؟ وقف، تعال تعال. شلون راح نحلها؟ عندك فلوس؟ ما شايل ولا درهم. يابا حضرتكم شقاوة؟ ليش عمي؟ وعمل عماك، وين الكروه؟ عمي مو قلنا لك القصة، ترى ما عندنا. ولكم انا بحياتي ما حد مقشمرني، انتم تقشمروني، وين الكروه؟ تطلب عمي، اعطيني العنوان مالك وتليفونك واحنا نجيب لك اياها. شنو عنوان؟ شنو تطلب؟ اليوم بموتكم تموت. انا تقشمروني؟ انا بسيطة. لك رمضان بسيطة، راح ننقتل. افلت. وقف، تعال، وقف وقف. بعد شو اسوي له؟ وين ما اوديه يسوي له دقه. يابا هذا حمود مو مال شغل، ترى بعده ما ناضج. اي هسه قابل عيشتنا عليه. وشلون راح يعيش؟ احنا دايمين له؟ ولدي انا ردت كل واحد من عندكم يمشي على سكة. يابا فرضا صاحب الفيتر مات، يعني شو نسوي؟ لازم نحضر نفسنا لهيك موقف. والله يا ابني ما ادري شو نسوي، افوض امري لله. سيادة الضابط اريد حقي. وهم هم عندهم حق عليك. ايش عندهم سيادة الضابط؟ اعرفهم يعرفوني. وهسه هم اذا رفعوا دعوه عليك هم يحقوك. ليش استاذ؟ انت اعتديت عليهم وحسب القانون انت معتدي. سيادة الضابط ما اعطوني كروه، هذا شلون قانون يحمي هيك كلاوتشيه؟ ما انطوك كروه تجي تشتكي، لحد احنا شكو فاتحين مراكز شرطه يابا. يلا سيادة الضابط اخذوا لي حقي. هم عندهم مشكلة، ناصب عليهم واحد ومنطيهم فلوس مزوره وانت معتدى عليهم، لازم نحلها بالتفاهم. شو اسوي؟ امري لله. يابا انا اسف واعتذر، انا المعتدي. يلا اخذوا سيارتكم وروحوا. اشكرك عمي، اودعناكم. شكرا سيادة الضابط، شكرا. اخ اخ لو بس اعرف حظه وين مدفون كان ارتاح. يلا يا معود مو زين طلعت السيارة سلامات، كان ايش قلنا الخالي؟ كان صار موتنا رفس. رمضان الله يخليك دخلنا ناخذ لنا كم نفر، على الاقل طلع لنا فلوس مال اللفات مال الفلافل وموتت من الجوع. صدقني هسه ماشي نفر واحد لو يبوسون ايدي. ليش يا رمضان؟ مو ذول نفرات قاعد يشرون، ليش ما تشيلهم؟ الا نشيل هذا بقاط من الصباحيات يفيك علينا. انا عندي سيارات بالجراج ماخذني بخمس شدات واخذ الحلويات والطفر. ما اوقف، قلت لك ما اوقف. رمضان الله يخليك، فدوى اروح لك، وانا اخوك واحبك، بس خليني نفلس من ذول النفرات، فدوى لعمرك اعطيني بوسه، فدوى. كافي تتوسل كافي، يلا صعد ذول الاثنين على قد لفتين فلافل. علاوي علاوي. ايدكم على الحبشكلات، عيني كل واحد الف. هلا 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 بالنظيف، وين ضامه بالكلى؟ شو تشربون؟ تسلم حبيبي. شكو رمضان. البنزين خلص. جيب، ناس ما تستحي، اكو واحد يطلع بالشارع وما مخلي بسيارته بنزين؟ عمي ناس ما تستحي. يلا يابا يلا يلا قوم. يلا هسه على اساس دافعين 5 ملايين. يلا امشي، هو اليوم كله عطلات بعطلات. يلا ذاك ابو ربطه اخذنا عندنا حلويات ومخضر، دفعنا فلوس. لك هسه شلون؟ بنزين ماكو وفلوس ماكو. وين مولي ولك يا المسخن؟ ما تقول لي وين مولي؟ يوم الا اهجم البيت، هسه اجى ابويا وش يغلطني؟ كلكم تصيرون ضدي. حمود يا معود استر علينا، امك مريضه، هسه يجي عمي ونفتهم كل شيء. يجوز اللي في ترشي مات. شلون تريد تطلع والدنيا مقلوبة؟ شوف اقول لك، الا اطلع برا، الا اطلع برا. جوي يا اخوي، جوي جوي يما جوي، انا خطيب جوي. يا دقة الدقة، ولك من يوم شفتك لليوم وانا ما شفت راحة. منو؟ عندكم زبالة؟ لا عيني ما عندنا زبالة. يما قلبي، ما ادري شلون هبطات. هذا مو الزبال، اكيد من جماعة الفيترجي. هم مغلق، بس لا صار عليهم شيء. شلون مصيبة يا رب، منا مشكلة أمي ومنا هذا اللي دا يجيب لها حكي. أكيد أكو وحدة تضوج مني بالكلية، لو واحد يضوج من طارق. هسه شلون نعرف مصير صاحب الفيتر؟ ميت عدل؟ إذا ميت حتى نعرف، إذا عدل حتى نروح نتفاهم وياهم على صيغة بلكت نرتاح. ودا أنا أقول إن هلبت الله، ولأنه طالع مكسورة إيده رجله ونايم بالمستشفى وما بي شي. يوم شلون ما بي شي؟ يقول لك السيارة كلها واقعة على راسه، شو مخليه بيه بعد؟ يابا هو الفيتر مو صديقك؟ ما عندك تليفونه؟ اي عندي الكارت مالته، هو انطانيه. طارق جيب الكارت من جيب السترنطيل حمد. اي يمه فدوى غديلك يا بعد امك واهلها، خابر سوي لنا حال حتى نخلص من هذا الخوف القاعد ياكل بينا. هذا مغلق. مغلق؟ الله يستر. شلون؟ جاسم فدوى غديلك باصرني وحاكيني هذا الزلمة عليش تليفونه مغلق. ايش بدريني يا زهره؟ يبى تشوفيني انا قاعد يمك. بس لا قارط الحبل. يو استغفر الله يا ربي، هم مغلق. بس لا صايرة الشغلة بيها مراكز شرطة. سترك يا ربي. بس لو أقدر أنام. ما أعرف. حمود، هايش عندك نايم جوا الشرباية؟ ها يمكن هجموا علينا. اقول لك طارق لو تفتح الباب وشوفه. شنو هذا الصوت؟ ما ادري شلون يا جاسم، كان صوت برنا وانسحب سرقيها. الصوت برنا يابا، شنو هذا الصوت؟ بابا سمعت شيء؟ يما حس طلقه مالت برنا عزة. بسم الله الرحمن الرحيم. يمكن طلقه كسرت الجامه. يما فدوى طارق، اخيك وينه لا يروح يسمع ويخترع. حمود طاب جوا الشرباي. هاي اذا طلقه عشيرة الفيتر دقونه. يما تعزينا وتسخمنا. شلون يما؟ ديروا بالكم. عمو خذني لك. يما شوف يا هاي البزونه كاسره الكلاس. حمود لك هاي شبيك؟ هاي ايش تسوي؟ غير خايف. اقول طارق لزمتوهم؟ لك من هم؟ اهل بيتر اللي مات. لك يا بيتر المات. قوم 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 نام عدل على الشربايه. غير طلعت بزونه قمزت وكسرت السراحيه. لك عندي غير زوج. قوم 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 عدل نومتك نام على الشربايه. عبالي هجموا اهل الفيتر وكان يصير بالطلقات. يا فرد نام هو شنو؟ خلينا ننام احسن. انزل ابني طارق، فوت بالفرع مال محل صاحب الفلترجي، شوف شكو ماكو، لا تخلي احد يشوفك. انتبه زين ابني وارجع لي بالعجل. زين بابا، بس انتوا اوقفوا لا تروحون. طبعا ابني، دير بالك كل زين، اخاف واحد من قرايبه اخوته. انتبه وارجع بالعجل يا ابني. شلون ورطة؟ ما ادري شو اسوي له لهذا الولد. يا بتجوز منه، عوفه بالبيت، لا يوميا مسوي لنا طلابه. غير امك تلح على ليش قاعد بالبيت يم النسوان؟ خلي شوية يصير رجال، مو يصير نعجة وتايهه. وهاي النتيجة، انت عايف شغلك واني ساد محلي وطارق عايف الكلية. الله يجيب العواقب سليمة ونطلع من هاي الوحله. هيات اجل. يا ساتر، ايش بيه طارق يركض؟ بسرعة يابا، اطلع بسرعة يابا. احكي ايش شفت؟ المحل معزل ومخلي قطعه سوداء كاتبين انه وعد الله حق. هذا خفت منه. اطلع يابا اطلع، يبين صاحب الفيتر مات. رحم الله والديك. شو العافية عمه. شلون المصيبة يما؟ شلون؟ مصيبة هاي. يعني هذا الفيتر إذا مات مصيبة وطيح على روسنا وروس الخلفونه، ويا هويدر الحق لي. يا لا كل ساعة مخوفتني، اسكت شوية. ولك شو اسكت؟ حمود تقول لي اسكت؟ خايب ابوك واخوتك راحوا للمصيبة برجليهم وتقول لي سكتي من اهم وداك. سخونة سخنتك تكون ان شاء الله. روح ابني ودير بالك زين، وما دام صاحب الفيتر مات الله اللي يستر، يعني ما راح يجوزون من عندنا، والافضل تاخذ اجازه من الكلية كم يوم. اي يابا الحذر واجب، انا هم راح اعزل المحل كم يوم. اي بس انا ما اقدر اخذ اجازه، يعني انا عندي بحوث مهمة ولازم اقدمها للاستاذ المشرف. بابا الوضع متوتر، انت مو تروح من ايدنا على مود البحوثات مالتك. اي يا بابا هم اهل الفيتر من يعرفوني. ابني ما دام صار بيها قتل وموت راح يعرفوننا الرابع ظهر. طارق الحذر واجب، اخذ اجازه. لازم الشغلة كبيرة وغلق تليفوني. بس لا صاير شي يا رب. بس أسمعك هذا الشعار قبل لا أنساه. طبعا هذه الأشعار كلها عبارة عن حكم وأمثال أنا استنبطتها من الحياة قبل 180 سنة. اسمعي اسمعي، يا مسعدة وبيتك على الشط، طبعا بالشط اكو باط وبشوش وحتى بزازين، ومنين ما ملتي غرفتي. ها ابو الفرح، اخر الاخبار. عزيزي ابو السوس، لازم عاجبك تضحك هالايام. ليش قابلين يضحكون احسن مني؟ شنو رايك وصال؟ ها؟ ايه تمام. تمام، ما دام انتم هيك لعد اسمعوا هذا بيت الشعر. بعين الحسود العود وبقلبه سله، خل قلبك ابيض دوم والحسد ذله. يوم ما اريد ابقى هنا، ما اريد ابقى هنا، اروح بيت عبد الكركوب، انا بروح بيت عبدي واخلص من هالمصيبه. ولك يا عبدك، ولك شي وصلك الكركوك يما انت براس الشارع الضيق. كنت تسوي المكسورة وتعوفنا وتروح، وكل شلون تريد تعوفنا هيك؟ هي هاي رياجيل حمود. يا رياجيل، رياجيل من تاخذ الشرطة رياجيل. قوم ما هو، قوم ما حمودي، قوم ما شلون بيه؟ خايبة يمه، رجلي صارت خيوط بعد ما اشيلني من الغلق. يا يما لازم تحي بعض حتى لو كسروها، يضربهم مرض حتى لو كسروها. تحي بعض، ولك شعرك يا سحر. خايش خلي اشوف شنو السالفة، ما نفتح الباب. بس اصبري، عوف ايدي، عوف ايدي عني، اصبري. تعال لا تخاف لا تخاف. يا رب سترك. من مال الله ولا بيع عند الله، أعطاني قليل أدفع دائن كثيرة، طحين، تمن، شكر. الله يغفر لك عيني، طيحت قلبي، الله لا يطلع عدو. هسه جايتك تانيني.